وين ام احمد؟ شو بدك منها؟ نادي لي اياها قوام. ليه؟ طولي بالك يا ام احمد. خالي ام احمد، خالي ام احمد، خالي ام احمد، ام احمد، يا ام احمد، خالي ام احمد. اهلين ام خالي، خير شو بس وسام؟ صدقيني ما بعرف، ترك جوزها الصبح وراح على شغله، وعلى قولها ما كان فيها شيء. قلت لمر بطريقي عليها بالسوق، شفت لك اياها على الحالة، صدقيني تربطت ايدي، لا عندي تليفون دق لك ولا عندي مين يناديكي، وخفت اذا تركتها على هالحالة يقوم يصير لها شيء. شو صاير عليها؟ هلا بالحساب لما بالكعاب، انا على حسابي لسه بدها 10 ايام لتلان. احمد الهي اطلق. إيه لا بنت اختك عمة الدلعان، بيكون شوية مغص وهموها هيك بصير مع البكريات. تعي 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 شو تعي تعي فوتي لشوف، تعي لافحصك جوا، لا تخافي حبيبتي لا تخافي، فوتي فوتي تعي. جاية ماما جاية، دقيقة طولي بالك علي. لك اطلع لبرا انت. لا يعني بس حط لك المي بالطنجرة على النار، بس تسخن اعطيني خبر. عفوا عفوا اخي احمد، انا فرحان عبد الكريم. ايه عرفتها انت، ما هلا اجيت قبل شوي، يعني اختي حكت لي عنها قبل ما توقع. ان شاء الله اجت على خير. لا ردة بسيطة ما في شيء، تفضل تفضل عود. معلش انا حاسس الوقت مناسب اخي احمد. ما تاخذنا التراويح عند المنجد بكره، يعني بكره بيخلصوا. انا عن اذنك دقيقة لحط المي للوالده على النار و خذ راحتك اخي احمد، انا ماشي ببقى بتصل وباخذ موعد ثاني. ماشي يلا خاطرك، هدي السي بي. مع السلامة. وين حاطين الكبريت؟ امي. عفوا اخي احمد، انت متاكد انه ما نكون بحاجة لطبيب؟ لا لا ما ردة بسيطة ما في شيء. الحمد لله. بتاع معك كبريتة؟ هدي هدي، بيمشي حالها هاي؟ انا كل اهلي بحمص. ايوه. ولو خبرتني سمار كنت خبرتهم، بس مالي دريان انا بالقصة. كيف فيك تقعد معي؟ امي هي مي جاهزة. هي منيح منيح. الله يسامحك، الله يسامحك يا ام احمد. قولي من الاول اخذها على المستشفى. ام خالد ليش خايفة؟ صدقيني ما في داعي، هلا رح اطلب الاسعاف ناخذها على المستشفى نحن. سمر بدها مستشفى؟ ايه؟ شو سمر؟ شو؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. أم أحمد ليقوم يصير لها شيء، روحي شوفي وشها قلب مثل الليمونة وشفافها مثل النيش. شو أول مرة بشوف ولادي أنا بحياتي، هذا لأنه طلقة حامي. ها شفتي؟ الله العليم صبي هيك طلق الصبي. لأن لك شو القصة؟ ما حدا عم يرد، ردوا بقى. أمي بدك المي؟ لا ابني ما عاد في له لزوم، لك مالك شايف شو صاير فينا؟ وهناك روح جيب لي تاكسي قوام. يلا يلا رايح رايح. بس عفوا. لا خالي انا بدبر لك تاكسي. ايه يخلي لك شبابك عجل. خلص اختي رايح رايح. إيه بس الطنجرة اعطيني. الشيطان.